ده مكان الارواح، القبر اللي بيدخل النزول، لكن الجدث ده مكان اخر. طبعا الجدث اصلا هي لغه في القبر، لكن ما بلغه الحجازيين لها. اول لغه اليمنيين يستخدموا القبر ويسموه الجدث. والجدث هو القبر، لانه الان برضه من المشكلات الان اللي اصبحت مهدده يعني لفهم الناس نفي المترادفات. طبعا السواد الاعظم من العلماء اللغه والتفسير وكل العلماء السابقين جلهم على ان في اللغه مترادفات. الناس اللي نفوا المترادفات يعني ما تكاف، منه ابن الاعرابي وابن عساكر وثعلب ممن ذهبوا وذهبوا قالوا ما في اللغه مترادفات اصلا. اي كلمه في اللغه لها معنى تختص به. لذلك فرقوا بين الزوجه والمراه. بعضهم قال اذا كان العلاقه بين الزوجين علاقه حميده، علاقه حميمه فيها موده فهي زوجه. ان كانت غير ذلك فهي امراه. لكن ردوا الكلام ده العلماء قال لهم طيب ما ممكن تكون يعني علاقه بين سيدنا ابراهيم وساره مش كانت حميد؟ قالوا امراته قام فضحكت. العلاقه بين عمران ومرات عمران نفوا الكلام ده. قال لهم والزوجه ما بينطبق على لانه بين سيدنا زيد ولا امنا زينب فقضى منها وطن. فلما قضى ذنوبه زوجها لو كان العلاقه معناها العلاقه ما ماشيه كويس. اذا كلامه ضرب. فقال لهم دي اصلا هي عباره عن مترادفات، لانه اللغه العربيه الانسان مسك على منهج واحد. يمكن الانسان قد يمل، مره يقول له زوجه، مره صاحبه، مره امراه، مره اهل الى اخره. مثلا المسلم عليه وساره لاهله. برضه في فرقوا بيحاولوا يفرقوا بين اشياء كثيره، امثله كثيره. لو قالوا هذه مترادفات، اللغه لها مترادفات، لكن ما يمنع يكون هنالك معاني دقيقه تختص بها الكلمه. اما ان يعني نمسك في نقول لا لازم نفرق بين الاشياء، دي حاجه بعد ذلك تبقى مشكله. فدي الان انتشر الحكايه انتشار شديد جدا، وانا رددت على هذا الكلام في برنامج، تكلمت على الكلام ده ورديت. بالنسبه للانسان طبعا الشيء المعروف ان الانسان موجود في الارض، والله يقول منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة اخرى. وايضا الله عز وجل قال فيها تحيون وفيها تموتون منها تخرجون. لان كل شيء مآل الارض، حتى الكواكب تظهر في الارض. الكواكب بناء الارض. الانسان ده فيه حاجه اسمها عجب الذنب.